طبيب يفاجئ الجميع يكشف أن سبب جميع الأمراض هو شيء واحد، وأن علاجها هو وضع البصل في فتحة الشرج أو تناوله يوميا، ولكن بهذه الطريقة الصحيحة، وسوف يعالج الأمراض التالية: الضعف والعجز لدى الرجال، تضخم البروستاتا، مرض السكري من النوع الثاني، أمراض القلب والشرايين، ارتفاع ضغط الدم، التهابات الجسم، أمراض الكبد، حصوات الكلى، ضعف المناعة، وعلاج نزلات البرد. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، نريد أن نجمع 1000 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وادعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت البصل، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. من منا لم يستخدم البصل من قبل؟ فالبصل له فوائد لا تعد ولا تحصى، ولهذا السبب نجده متوفر في جميع المطابخ والمطاعم حول العالم. هنالك المئات والملايين من الأدلة التي أثبتت أن للبصل استعمالات طبية كثيرة منذ ملايين السنين، واستخدم على مر العصور في الكثير من الحضارات المختلفة حول العالم، لأن البصل يعتبر أحد أفضل الخضروات الصحية الأكثر فعالية للحفاظ على الصحة، حيث أنه يستخدم طبيا في علاج الكثير من الأمراض. فيساعد تناول حبة من البصل يوميا في علاج مشكلة البروستاتا لدى الرجال والعجز والضعف، ويساعد في علاج العقم، ويحسن مستوى السكر في الدم، ويعالج الضغط المرتفع. ويعتبر البصل مكونا رئيسيا لعلاج أمراض الكبد كالتليف والتشمع، وأيضا علاج مشاكل القلب والشرايين، وتحسين الدورة الدموية، وعلاج مشاكل الجهاز الهضمي. وينصح معظم خبراء التغذية العلاجية بتناول البصل يوميا وإضافته إلى نظامنا الغذائي، فجميعنا يتوفر البصل في منزله، ولكن من المهم عزيزي المشاهد أن تأكل بوعي حتى تتشافى بوعي. ويجب عليك أن تعرف في البداية كيف تستخدم البصل، ومتى تستخدم البصل، وما هي الطريقة الأفضل للحصول على جميع فوائده الصحية. يمكن أن نستخدم ونتناول البصل بكل أمان بأكثر من طريقة، ولكن أبرزهما الآتي: أولا، تناول البصل الطازج كما هو عن طريق تناوله بجانب الوجبات الأساسية، أو تتم إضافته للسلطات. ويمكن أيضا تناوله مطهي عن طريق مزج مكونات الطعام بالبصل، أو تناوله مشوي عن طريق إضافة القليل من زيت الزيتون ووضعه على النار إلى حين أن ينضج، أو يمكن شربه كعصير ممزوج مع العسل الطبيعي. وتمتاز كل طريقة من هذه الطرق بفوائدها الخاصة. فماذا سيحدث في جسمك عندما تتناول البصل الني؟ يمنع تناول البصل الني نمو الخلايا السرطانية، فالبصل يقلل بنسبة 50% من خطر الإصابة بسرطانات المعدة والجهاز الهضمي والجهاز التنفسي، وذلك بفضل محتواه المكتظ بمضادات الأكسدة والكبريت العضوي. ينظم السكر بالدم. للبصل فوائد خارقة في تقليل ارتفاع نسبة السكر في الدم وتحسين مستويات السكر التراكمي، وذلك بسبب مضادات الأكسدة المتوفرة فيه، والذي تنشط خلايا البنكرياس وتحفز من إفراز الأنسولين بصورة طبيعية. وكما أن البصل الني يحسن من مستويات الكوليسترول في الدم، مما يجعله الغذاء رقم 1 لمريض السكري. يقي من قرحة المعدة. يمنع تناول البصل الإصابة بقرحة المعدة، وذلك عن طريق التخلص من الجذور الحرة ومن خلال منع نمو جرثومة المعدة. يحسن صحة الفم. يستخدم البصل لمنع تسوس الأسنان وعلاج التهابات الفم، وذلك بفضل خصائصه المضادة للبكتيريا والتي تقضي على جراثيم الفم والحلق. كل ما عليك هو مضغ قطعة من البصل الني لمدة 2 إلى 3 دقائق كلما لزم الأمر. يقوي المناعة. تقوي المواد الكيميائية النباتية المتوفرة في البصل الجهاز المناعي للجسم ضد السموم والأجسام الغريبة المختلفة التي يمكن أن تؤدي إلى الإصابة بالأمراض الموسمية كنزلات البرد والإنفلونزا. علاج مشاكل الجهاز التنفسي. يعد البصل الني الممزوج بالعسل أو السكر البني والمنقوع لليلة كاملة من أفضل العلاجات الطبيعية لمشاكل الجهاز التنفسي كالسعال والبلغم والاحتقان. يحسن من صحة القلب
والأوعية الدموية. تناول البصل الني يساعد في القضاء على الجذور الحرة ويثبط أكسدة البروتين الدهني منخفض الكثافة، مما يقي من تصلب الشرايين. كما يساعد البصل في المحافظة على مستويات فيتامين A بالجسم، وهو مضاد قوي للأكسدة ومعروف بأنه مفيد لصحة القلب وينقي الجسم من السموم. وهو مضاد قوي للأكسدة معروف بأنه مفيد لصحة القلب. ينقي الجسم من السموم. يحتوي البصل على كميات كبيرة من الأحماض الأمينية التي تحتوي على الكبريت، وهي ذات تأثير قوي في إزالة السموم من الجسم. ولكن ما هو السر في تناول البصل الني؟ يكمن السر هنا لوصول البصل الطازج كامل إلى المعدة، وتتميز المعدة بكونها وسط قاعدي ستعمل على تفكيك جزيئات البصل، وبالتالي ستعمل على خروج تلك المواد الفعالة التي تسمى بالآليسين، والتي تحمل صفات مقاومة للبكتيريا والفيروسات والفطريات. فيبدأ البصل بعملية تطهير الأمعاء والقولون. أما بالنسبة للأشخاص الذين يعانون من الديدان المعوية، وأيضا الأشخاص الذين يعانون من التهابات القولون، يقوم البصل بعلاج هذه الأمراض وتطهير الأمعاء والجسم. فيعمل البصل على تطهير كافة المسار الذي يمر بها حتى يستقر في الأمعاء. كما أن البصل يحفز هرمون الكورتيزون الذي يعتبر مضاد للالتهابات ومضاد للأكسدة، والتي هي نفس صفات البصل، وبالتالي يعمل على رفع مناعة الجسم. وكما يساعد في خفض الكوليسترول الضار LDL. ويحتوي البصل أيضا على مادة السيلينيوم، والتي لها تأثير في علاج الضعف والتهاب وتضخم البروستاتا لدى الرجال. ثانيا، ماذا سيحدث في جسمك عندما تتناول عصير البصل؟ عصير البصل من أفضل العصائر الطبيعية التي تقدم للجسم كنز من الفوائد الصحية، فهو يساعد على خسارة الوزن، لأن عصير البصل غني بالكريستين وهو فلافونويد نباتي، فإنه يساعد في خسارة الدهون. فاستهلاك 100 ملي من عصير البصل يوميا لمدة 8 أسابيع يمكن أن يقلل إلى حد كبير من دهون الخصر ومن مستويات الكوليسترول الضار. زيادة الخصوبة. يحافظ عصير البصل الطازج على صحة الحيوانات المنوية ويزيد من عددها وسرعتها بفضل ما يحتويه هذا العصير من مضادات للأكسدة. الوقاية من أمراض القلب. كما ذكرنا سابقا، فإن عصير البصل يعمل على خسارة الدهون، وكما هو معروف فإن السمنة تعد أحد الأسباب الرئيسية للإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية مثل السكتة الدماغية وارتفاع ضغط الدم. لذلك يعمل عصير البصل بمثابة مضاد للتخثر، فيقي من تصلب الشرايين ويحمي من أمراض القلب. حماية العيون. يمتاز عصير البصل بكونه علاجا للآثار الخطيرة لالتهاب الجفون والتهاب الملتحمة، حيث تساعد المركبات المضادة للميكروبات والالتهابات في عصير البصل على الوقاية من أمراض العيون. علاج تساقط الشعر. أثبت عصير البصل فاعلية كبيرة عند استخدامه كدهان موضعي لعلاج داء الثعلبة والذي يتسبب في تساقط شعر الرأس. وثبت أن استخدامه على فروة الرأس مرتين يوميا لمدة شهرين يعمل على إعادة نمو الشعر. تقوية العظام. أظهرت دراسة أن مضادات الأكسدة في عصير البصل تساعد على تحسين كثافة العظام لدى النساء بعد انقطاع الطمث، وذلك بتناول 100 ملي يوميا منه، وذلك لمدة 8 أسابيع. يقاوم داء السكري. يمكن لعصير البصل تقليل نسبة الجلوكوز في الدم بنسبة 50% عند الأشخاص الذين يعانون من مرض السكري من النوع الثاني، كما أنه يعمل على تجديد خلايا بيتا للبنكرياس التي ينتج عن تضررها مرض السكري. علاج الحساسية. يقلل عصير البصل السيتوكينات الالتهابية في الجسم، والتي تسبب بدورها حساسية الجلد والأمراض الأخرى التي تشبهها كالربو القصبي. كما يعتبر عصير البصل أحد أبرز العلاجات المنزلية للبرد والسعال، وذلك بتناول مزيج من عصير البصل والعسل للتعافي من أمراض الجهاز التنفسي ونزلات البرد. تقوية الأسنان. أفادت دراسة علمية بأن عصير البصل يحتوي مضادات للجراثيم تقضي بفاعلية على مسببات تسوس الأسنان والتهاب اللثة. الوقاية من السرطان. ثبت علميا أن عصير البصل يساعد على الحد من انتشار سرطان القولون والمستقيم، بالإضافة إلى فعاليته في الوقاية من أنواع السرطانات الأخرى مثل سرطان الثدي.
وتناول البصل بأي طريقة سوف يعود على الجسم بالفوائد الجمة، لأن البصل يعمل على الجمع بين الأليسين والمواد الفعالة الأخرى، ومن هنا يثبت أنه صيدلية علاجية كاملة. فقد أثبتت الدراسات الحديثة أن البصل مطهر للجسم من السموم، ومضاد للالتهابات، ومضاد للبكتيريا، ومضاد للفطريات، ومضاد للفيروسات، ومنظم لسكر الدم، ومعالج لأمراض القلب، ومخفض لضغط الدم المرتفع، ومكافح خارق ضد السرطانات المختلفة، والتي من أبرزها سرطان البروستاتا. ولا يمكننا أن ينتهي مقطعنا بدون تزويدكم بأفضل وصفة صحية للبصل، والتي أوصى باستخدامها أفضل أطباء التغذية العلاجية، والتي هي استخدام البصل كتحاميل، وتوضع في فتحة الشرج. وهذه الطريقة فعالة في علاج الكثير من الأمراض، ومنها طرد الديدان، وعلاج التهاب البروستاتا، وعلاج العقم، وتحسين مستوى السكر في الدم، وضبط معدل ضربات القلب، ومعالجة التهابات وتشمع الكبد، وكما يعزز من مناعة الجسم. ويتم تطبيق الوصفة عن طريق اختيار حبة بصل متوسطة الحجم وأخذ جزء صغير منها، ويتم نقعه في زيت الزيتون لفترة 30 دقيقة حتى يصبح البصل ناعما وطريا، ولا يقوم بجرح الجسم عند استخدامه. يترك البصل في منطقة القولون لفترة 10 دقائق، وبعد ذلك يمكن أن تخرج من البراز بدون مشاكل. ماذا يحدث للرجال عند تناول البصل يوميا؟ يعالج البروستاتا. يحتوي البصل على مركبات طبية تساهم في علاج البروستاتا، فتناول البصل يقي أيضا من الإصابة بسرطان البروستاتا لدى الأشخاص الأصحاء. وكما ثبتت دراسة علمية حديثة أجريت في عام 2022 تبين أن الرجال الذين يتناولوا عصير البصل يوميا تقل احتمالية إصابتهم بتضخم البروستاتا بنسبة 67%. وفي دراسة أخرى أجريت على الرجال تمت الإشارة أنه من المحتمل أن يكون للبصل تأثير مثبط على تضخم البروستاتا، لذلك يعد البصل أفضل العلاجات الطبيعية لالتهاب وتضخم البروستاتا. كيف تتناول البصل لعلاج البروستاتا؟ كل ما عليك فعله هو إحضار 3 حبات من البصل، وكوب من الحليب الدافئ، وملعقة عسل نحل طبيعي، وملعقة من حبة البركة. طريقة التحضير: أولاً تقوم بتقطيع حبات البصل إلى قطع صغيرة، ومن ثم تقوم بمزجهم مع كوب من الحليب الدافئ، ومن ثم تضيف إليهم ملعقة حبة البركة وتخلط المزيج جيداً. وفي النهاية تضع على المزيج ملعقة عسل النحل، وتناول منه ملعقة يومياً قبل النوم ب30 دقيقة. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.